إذا السلام عليكم مرة أخرى، نتمنى تكونوا لاباس عليكم وكل شيء بخير. منتهى. يلا طلع معايا بنتي اللايف. كوريكسيون. إذا نكتبو الدالة قدامنا اف دي إكس إيكال إكس أو كاري بلس 2 إكس. ألوغ هاد لا فونكسيون شنو بغينا نديرو لها؟ بغينا نحددو لها دي دو اف، لو دومين دو ديفينيسيون. سي كوا لو دومين دو ديفينيسيون ديال اف منتهى؟ هو R. اش؟ Car cette fonction est polynomiale. Très bien, car f est une fonction polynomiale. Très bien. Alors la deuxième question. Montrer que 1 est un maximum de f sur d de f. Alors شنو غادي نديرو هنا؟ Pour montrer que 1 est un max de f sur d de f, on montre que quoi? منتهى اش كتقترحي؟ ما عرفتش داكور. نورمالمون باش نبينو ان عدد هو الماكس خصو يكون هو اكبر قيمه، ياك؟ وباش يكون هو اكبر قيمه خص يكون الداله اف ديما صغر منه، بمعنى كيف ما خديت اكس خصني ليماج ديال اكس يكون صغر من داك واحد. alors on montre que f de x est inférieur ou égal à 1 pour tout x appartient à df. بمعنى غادي ناخد 1x dans df. هانتي تبعي معايا سلمى، الا ما فهمتيش حاجه بنتي تنتوقفينا. soit x appartient à df. Calculant, pour comparer deux nombres, on calcule la différence. Alors calculant f de x moins 1. Alors f de x moins 1 منتهى كي خصها تكون موجبة ولا سالبة؟ خصها تكون سالبة. Très bien. Alors باش نبينو بلي f de x inférieur à 1 خصنا نبينو بلي f de x moins 1 inférieur à 0. Donc calculons f de x moins 1. نحسبوها. f de x moins 1 égale moins x carré plus 2x moins 1. شنو كتقترحي نديرو هنا؟ اش بان لك في هاد المنتهى؟ هذه معادلة من الدرجة الثانية. لا، هذا بولينوم دوزيام دوغري فعلا، ولكن باش كيفكرك x carré 2x 1. هاني فاكتوريزيت بواحد لو موان باش يفكرك دابا هادشي. x carré moins 2x plus 1 هي x moins 1 au carré، متطابقة عامة. هاد ليدونتيتي ريماركابل، ياك؟ تري بيان. هادشي اللي هو كاري كي داير؟ supérieur ou égal à 0. مع هاد لو سين موان كي غيولي inférieur ou égal à 0. Très bien, inférieur ou égal à 0. Donc 1 est un maximum de f sur df. Troisièmement, la troisième question, montrer que si a et b de nombres réels distincts de df, on a le taux de variation. Alors, on dit le soit a et b de nombres de df tels que a différent de b. Le taux de variation est t égale f de b moins f de a sur b moins a, ou bien f de a moins f de b sur a moins b. On dit le f de a moins f de b sur a moins b. شنو هي l'image ديال a؟ منتهى moins a au carré plus 2 plus 2a. Plus 2a. Plus 2. Moins a au carré plus 2a. Moins b au carré plus 2b. 2b. Sur a moins b. Très bien. D'abord نحيد les parenthèses. باش بقى ليا moins a au carré plus
2A plus B au carré moins 2B sur A moins B. غادي مزيان؟ اه très bien. alors هنايا نقدر نعمل باش في هاد الاولى هنا نقدر نعمل ب A وهنا نقدر نعمل ب إذن كتساوي A facteur de moins A plus 2 plus B facteur de B moins 2 sur A moins B. ياك من بعد شنو غادي ندير؟ لا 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 هذا التعميم ما مسلكنيش. لا سمح لي هذا ما مسلكناش. غنديرو غادي نخدمو ليدونتيتي غوماركابل الثالثة. تماما. انا ما عرفت كي ترى مشيت انا درت هكا. الوغ نعاودو نكتبوها. غادي نقرب بي او كاري عند ا او كاري تبقى لنا موان ا او كاري بلس بي او كاري بلس 2 فاكتور دو ا موان بي sur a moins b égal عندي موان ا او كاري بلس بي او كاري. هذه هي بي او كاري موان ا او كاري اللي هي شحال؟ اللي هي بي موان ا فاكتور دو بي بلس ا. متفقين ياك؟ اه إذا بعد عطينا بي موان ا فاكتور دو b plus a plus 2a moins b le tout sur a moins b. طبعا عندي هنايا عندي a moins b هنا وعندي a moins b هنا وعندي هنايا moins a moins b اللي هي b moins a. ياك بانت لك هذيك عندي moins a moins b. لازم نقدروا نقلبوها ندخلو انسينمون نقلبو الترتيب. غتولي هي moins a moins b facteur de a plus b plus 2a moins b sur a moins b. إذا دابا باش غنفاكتوريزي ب A moins B. très bien نفاكتوريزي ب a moins b. لما تبقى ليا a moins b facteur de a plus b plus 2 non ماشي plus 2 كاينه تما شي موان هنا خاصني واحد الموان. هاد الموان اللي كاين هنا غادي يدخل هنايا على هذا يبقى ليا موان a plus b plus 2 le tout sur a moins b. طبعا a moins b مشات مع a moins b شنو غتبقى ليا؟ غتبقى ليا هي موان a moins b plus 2 حيت هاد لو موان راه غير على هادو بقات ليا موان a moins b plus 2 اللي هي 2 moins a moins b. هادشي اللي بغينا ياك مفهومه؟ très bien ندوزو للأخرى. لا quatrième question شنو قال لنا فيها؟ Quatrième question, étudier les variations de f sur chacun des intervalles 1 plus l'infini et moins l'infini 1. نمشيو l'intervalle الأول sur 1 plus l'infini. Et on va prendre x fait de l'intervalle, soit x appartient à l'intervalle 1 plus l'infini. Non, mais c'est x. On va terminer par AB. Alors, je vais prendre A ou B fait de l'intervalle, soit A et B de cet intervalle. On a. إذا إذا كانت A تنتمي للمجال 1 plus l'infini, donc A غادي تكون supérieure ou égale à 1.
De même pour B. Donc, on a la somme A plus B supérieure ou égale à 1 plus 1 اللي هي 2. متفقين؟ من بعد هذا الشيء هذا دوزو لهذا الجهة. D'où 0 supérieur à 2 moins A moins B اللي هي شحال؟ اللي هي T. بانت لك هذه منتهى؟ Très bien. Donc, qu'est-ce qu'on peut dire? T, le taux ici est supérieur ou égal à 0. Non, inférieur. راه يقرينها باليسار. 0 supérieur à T. Donc, le taux inférieur ou égal à 0. Alors, T inférieur ou égal à 0. Donc, F, Mala. C'est décroissante. Très bien. Sur l'intervalle 1 plus infini. Très bien. De même pour l'autre intervalle. L'autre intervalle est sur moins l'infini 1. Soit غادي ناخذ ثاني A ou B. L'intervalle ديالنا اللي هو moins l'infini 1 tel que A différent de B on a. إذا في هذه الحالة غادي يكون عندي العكس، غادي تكون عندي A inférieur à 1 et B de même. Donc la somme A plus B va être inférieure ou égale à 2, d'où عاوتاني شنو غادي ندير هاد المرة؟ نعاود ندير هادشي كله للجهة الأخرى، ما تبقى ليا 0 inférieur ou égal 2 moins A moins B اللي هي T. Alors T va être supérieur, donc F est croissante في هاد الحالة. مفهوم هادشي؟ ما كاين حتى مشكل؟ منتهى باين هادشي؟ سي باين. داكور. سلمى شرف إلا كلشي باين كتبوا لي واحد في لي كومونتير ولا في الكونفرساسيون. ندوزو لا 5e question. Très bien شرف مزيان. سلمى فهمتي معنا بنتي هادشي؟ 5e question, dresser le tableau de variation. Alors on a déjà les variations, بقينا دابا فقط الطابلو. إذا x moins l'infini plus l'infini. الانترفال تاعنا يبدل ولا لا فونكسيون تاعنا كتبدل الفارياسيون تاعها في واحد. عندي في الانترفال موان انفيني واحد كي دايره لقينا كرواسونت. في الانترفال 1 بلس لانفيني ديكرواسونت. وهنا غادي نديرو ليماج ديال واحد. ليماج تاع واحد هي شحال الا حسبناها غادي نلقاوها هي واحد. عندنا موان بي كاري بلس 2 دونك هي واحد. Très bien. 6e question. 6e question, on considère la fonction g définie par g de x égale. Alors g de x égale moins x carré plus 2 la valeur absolue de x. Première question, déterminer d de g l'ensemble de définition de d de g. Montaha, qu'est-ce que tu proposes? X appartient à R. Ah. Tel que x supérieur ou égal à 0. علاش x supérieur ou égal à 0? حيت عندنا la valeur absolue la valeur absolue est toujours positive. مزيان، ولكن السؤال واش نقدر نحسب لا فالور ابسولي تاع ان نومبر نيجاتيف؟ اذا اكس يقدر يكون نيجاتيف ماشي بالضروري يكون بوزيتيف. وي
فهمتيني ولا لا؟ ما عنديش هنا حتى شي كونترانت، ما عنديش لا الغاسين ما عنديش المقام. القيمه المطلقه ما فيهاش مشكل، لا فالور ابسوليو راه ما فيهاش حتى مشكل. دونك لو دومين دي ديفينيسيون غيكون هو ار كامله. بوم اذا دي دو جي ايكال ار كامله. Très bien. 2 ans. La question suivante. Déterminer. Alors, R, contrainte. La question suivante. Montrer que pour tout x appartient à R+, on a G de x égale à F de x. Soit x appartient à R+. Alors, qu'est-ce qu'on veut faire là? On veut comparer G à F. ولكن فين؟ في هذا l'intervalle R+. D'accord? Alors, la première des choses, on a déclaré on a R plus est inclus dans R les watts D de F et R plus inclus dans D de G. علاش هادشي هذا؟ زعما بلي راه باش نبينو بلي راه غادي نقارنوهم في واحد الانترفال اللي بجوجهم معرفين فيه. بمعنى لو دومين ديفينيسيون جديد اللي خدامين فيه اللي هو ار بلس ما فيهش مشكل. دابا ندوزو المقارنه سوا x appartient à r plus. On a g de x égale دابا منتهى شنو تنعرف بلي x ان نومبر بوزيتيف. دونك لا فالور ابسولو ديال x هي شحال؟ هي x. تري بيان. وشنو هو هادشي؟ هادشي هو f de x. هو x. وي. تري بيان. نكتب هنا دغيا la valeur absolue de x égale x ou moins x égale à x si x positif égale à moins x si x négatif. C'est-à-dire اللي خدمنا. Donc f égale à g sur r plus. إذا ما عنديش مشكل ندوزو دابا on déduire le tableau de variation de G. Alors غادي ندير C. اش بالك انا منتهى شنو غنديرو في الطابلو دو فارياسيون ديال G؟ غيكون موان لانفيني بلس لانفيني وغيكون لو زيرو. غادي يكون اش هاد الزيرو؟ ما سمعتش هاد الاخرى. زيرو. زعما الوسط. لا راه قال لي انا اون ديدوير. بعدا قبل واحد حاجه نديرها هنايا. هنا فين كاين الزيرو في لا كيسيون 5 درت دابا في الطابلو حيت غادي تعاوننا. يلا شوفي معايا شنو غادي ندير دابا. شنو نقدر نلاحظوا على الجي؟ G c'est une fonction paire. On remarque que G est une fonction paire. احنا غادي نبينوها باش تعرفي علاش. هادو est une fonction paire. انا نديرو كار D de G malo symétrique par rapport à 0. Deuxième des choses, soit x appartient à D de G, lié R, on a G de moins x égale moins x au carré plus 2 la valeur absolue de moins x. شنو هي moins x au carré؟ هي x au carré. بين هاد القضية هي moins x au carré. هانتي هاد لو موان حفظنا به بقى كيما هو. اللي تبدل هو الاخر هو هادشي اللي اونتر بارونتيز. كان عندي moins x au carré ولات هي x au carré. علاش؟ حيت الكاري
c'est un nombre اللي هو pair. La puissance c'est les pairs. Alors إذا كان le nombre فيه le moins نقدر نحيدو ما عنديش مشكل. و la valeur absolue de moins x هي نفسها la valeur absolue de x. Donc غتبقى ليا plus 2x. وشنو هو هادشي؟ هذا هو جي. لا اسمحوا لي. قلنا la valeur absolue de moins x هي نفسها la valeur absolue de x. وهادشي طبعا راه هو جي دو x. نكتب هنا القاعدة الأخرى اللي خدمت بها la valeur absolue de x هي la valeur absolue de moins x. وخدمنا تاني moins x au carré égale x au carré. متفقين؟ إذا هاد لا فونكسيون إلي بير. مزيان؟ وي. دابا نمشيو للطابلو دو فارياسيون. Alors عندي هنايا x، عندي هنايا g، عندي هنايا موان لانفيني 0 بلس لانفيني، وغادي ندير هنايا واحد. أنا شنو كنعرف ديجا على f لي فارياسيون دو f؟ هايدا ثانية باش نعاونو بها. تنعرف بلي f في الانترفال موان لانفيني حتى لواحد كي دايرة تزايدية، وفي واحد حتى لبلس لانفيني تناقصية. متفقة معايا منتهى؟ وي. مزيان. وانا شنو كنعرف تاني؟ كنعرف بلي اف كتساوي جي في هاد الجهة اللي على اليمين. متفقين؟ إلا كانت تساويها معناها غادي تكون عندها لي ميم فارياسيون. طبعا ليماج ديال واحد هي واحد، غتكون عندها نفس الفارياسيون في هاد الانترفال اللي هو 0 1 حتى 1 بلس لانفيني. الوغ عندي في هاد الجزء هذا كي دايره لا فونكسيون اللي كرواسونت ها هي، وفي هاد الجزء ديكرواسونت، وكما قلنا هما متساويين. الوغ غادي تكون ليماج تاع واحد هي نفسها هنايا ليماج تاع واحد. ودابا باش نقاد ديك موان لانفيني حتى لزيرو خصني نخدم دابا لا باريتي. شنو كنعرف على لا فونكسيون الا كانت بير؟ نديرو كيكون العكس ديال في الاخرى. تري بيان. كيكون العكس. الا اعتبرنا مثلا هاد لا فونكسيون بير، اذا هنايا ديكرواسونت هنا ديكرواسونت، والعكس تاني بمعنى تري بيان كيكونوا متعاكسين. اذا هنايا واحد شنو اللي تيقابلها؟ غادي يقابلها طبعا ناقص واحد. وإلا كانت هنايا كرواسونت هنايا غتكون ديكرواسونت. وإلا كانت ثاني ديكرواسونت في واحد بلس لانفيني في موان لانفيني موان زا غتكون كرواسونت. وطبعا ليماج ديالها هنايا جي دو موان زان. عندي لا فونكسيون سي اون فونكسيون بير. الوغ جي دو موان زان هي نفسها جي دو ان اللي هي ان، حيت عندي جي دو موان اكس هي جي دو اكس. دونك هنايا غادي تكون واحد. داكور. وطبعا نقدروا نديرو الصوره تاع صفر مزيانه. تكون عندنا ليماج ديال زيرو هي زيرو بلس نكتبوها هذا عطينا زيرو. جي دو زيرو ايكال موان زيرو كاري بلس دو لا فالور ابسولو دو زيرو اللي هي زيرو. الوغ ليماج دو زيرو هي زيرو. تري بيان. هادشي اللي كاين عندنا في هاد التمرين. كاين شي سؤال فيه؟ منتهى مفهوم هادشي؟ سلمى، شرف، كاين شي سؤال؟ الا ما كاين حتى سؤال هادشي اللي عندنا اليوم في الحصه. غدا ان شاء الله غادي نديرو التمرين 10. راه ديجا لا التمرين 11 راه خليتو لكم في كلاس روم. حاولوا توجدوا ليا ماشي غدا ميعاد الثلاث. غدا ما عادش تكون عندنا حصه. غدا ما عندناش حصه. ميعاد الثلاث ان شاء الله غادي نديرو التمرين 11
وحاولوا توجدوه، غادي يكون هو اخر تمرين في هذا الدرس، من بعد غادي ندوزو لدرس جديد ان شاء الله. شكرا لحسن انتباهكم. هاد الورقه اللي خدمنا فيها راه غادي تلقاوها في الديسكريبسيون، وغادي غتلقاوها في داك الدوسي اللي بارطاجيت معكم اللين تاعو في كلاس روم، راه فيه البغيون اللي كنخدموا فيه. اللي بغى عاوتاني من بعد يراجعها ولا شي حاجه، والا كان شي سؤال وجدوه لي ان شاء الله الغدا. يلا شكرا لحسن انتباهكم والله يعاونكم.